السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم متابعين من كل مكان في العالم في بودكاست وعي. اليوم الحلقة الرابعة بنكمل في سلسلة حب الذات. عايزاكي تحضري المشروب اللي انتي بتحبيه وتستمتعي بالحلقة. هنذكر أمثلة كتير وتجارب بجد هتستفادي. تعرفوا يا بنات انه في ناس كتير حتى احنا شخصيا بنحاول فعلا نشتغل على حب النفس وحب الذات. إما عن طريق إن إحنا نسمع فيديوهات أو نسمع نشتري كتب ونقرأ كتب، نحاول نسمع نصايح من غيرنا، نحاول نعمل تأمل، نعمل تمارين، حاجات تساعدنا على حب النفس. بس برضو بتفضل جوانا إحساس إنه لسه مش بنحب نفسنا كفاية، أو أنتي لسه مش قادرة تحسي بقيمتك. بتحسي دايما ان في حاجة جواكي ضعيفة، ان في حاجة جواكي مش كاملة بسهولة، في حاجة مكسورة جواكي. طيب ليه؟ ايه السبب؟ لان في فعلا حاجات يومية بتقتل وبتفقدك حبك لنفسك، وانتي احيانا بتكوني مش عارفة او مش حاسة بالاشياء دي. الحاجات دي بتسحب ثقتك في نفسك وبتقلل إحساسك بقيمتك. الحاجات دي بتدخل حياتك زي السم بالظبط، بيدخل بهدوء، حاجات ليها تأثير سلبي على حياتك لكن بتدخل بهدوء، عشان كده انتي مش بتحسي بيها. طيب مثلا زي ايه؟ المقارنة، الناس السامة، كلامك انتي لنفسك، ذكريات الطفولة، او انك تعيشي دور الضحية. النهاردة مش بس هنتكلم عليهم، لا ده انا هفصل لك كل حاجة وهنقول امثلة عليها من حياتنا اليومية، وهنشتغل على خطوات عملية عشان ترجعك تحبي نفسك بصدق ووعي. اولا يا بنات، ايه الاسباب الخفية اللي بتكسر حبك لنفسك؟ قلنا اول سبب المقارنة. لو انتي دايما تقارني نفسك وبتقولي ليه انا مش زيهم، ليه انا مش زي فلان، بتقارني يعني بتخلي عينيكي على حياة غيرك مش بس على تقدمك انتي المفروض لو انتي عايزة فعلا تحبي نفسك هيبقى تركيزك كله على نفسك انتي، طاقتك كلها على نفسك انتي. متابعتنا على السوشيال ميديا بتخلينا نشوف الجزء اللامع والجزء الحلو والفرح من حياة الناس، ونبدأ نقارن نفسنا بيهم ونقول الله شايف فلان عايش ازاي، عايش حياته سعيدة مفيش فيها ملل، على طول كل يوم في مكان مختلف. فتبدأي انتي تقارني نفسك بيهم وتقارني الجزء اللي في حياتك متعب. لازم تعرفوا حاجة، انه مفيش حد على السوشيال ميديا هيصدر لك الجزء السيء في حياته، مفيش حياة مثالية 100%، مستحيل. لكن على السوشيال ميديا بيعملوا حاجتين، اما يظهر لك الجانب الايجابي وده المفروض يعني، او الجانب السلبي علشان ياخدوا الترند من الاخر. لكن انتي لازم تبقي فاهمة ان الحياة فيها الحلو وفيها الوحش، ولازم انتي علشان تحبي نفسك لازم تركزي على نفسك وتشتغلي على نفسك. ممنوع المقارنة. أمثلة مثلا على المقارنة، بنت مثلا اسمها نهى. البنت دي بتدخل على الانستجرام كل يوم تشوف صحابها بيعملوا حفلات، بيسافروا، شاريين لبس جديد، وهي قاعدة في الشغل وشغلها ده متعب وممل. فهي ساعتها نهى هتحس انها بنت مش ناجحة، وانها عايشة حياة مملة، وانها متأخرة في حياتها. ده هيأثر تأثير سلبي عليها. أحمد مثلا بيشوف واحد في سنه نفس عمره بالظبط عنده بيزنس وناجح، وهو لسه بياخد مرتب ضعيف، فيبدأ يلوم نفسه ويجلد ذاته ويشكك في قدراته ويقول أنا قدراتي ضعيفة، ما أنا لو قدراتي أفضل كنت وصلت زيه، كنت بقيت أحسن منه. بلاش نقارن حياتنا بحياة حد أبدا. هقول لكم خطوات عملية تعملوها، ورقة وقلم واكتبي. أول حاجة التمرين الأول لمدة أسبوع، كل ما تحسي إنك بتقارني نفسك بحد اكتبي في ورقة
اولا انا بقارن نفسي بمين؟ مين الشخص اللي انا بقارن نفسي بيه؟ ثانيا ايه اللي خلاني احس بالنقص؟ ثالثا هل فعلا ده مقياس حقيقي لنجاحي؟ ده التمرين الاول، جاوبي على الاسئله دي. التمرين التاني، اعملي قائمه ب5 حاجات انتي بتشكري ربنا عليها في حياتك، حتى لو ابسط حاجه. اوكي، وركزي عليهم يوميا بدل ما تركزي على الحاجات اللي ناقصه اللي عندك. ممكن تكوني انتي بنت بتشتغلي شغلك متعب، بس انتي بتشتغلي، في غيرك لسه بيدور على شغل ولو هيلاقي شغل متعب بس نفسه يشتغل. ممكن تكوني انتي بنت عندك اخوات، في غيرك مش عنده اخوات، عندك اصحاب، في غيرك مش عنده اصحاب. ممكن تكوني انتي بنت محبوبة، في غيرك شخصيته مش محبوب او شخصيته انطوائي. هتلاقي في حياتك حاجات كتير الناس بتحبك عليها. اكتبي الحاجات اللي انتي حاسه ان هي نعمه في حياتك، دي حاجات هتخليكي تحمدي ربنا وهتزود ثقتك في نفسك. تمام، اول حاجه كانت المقارنه. تاني حاجه الكلام السلبي مع النفس. كلام السلبي مع النفس انك تقولي انا مش نافعه، انا مش ناجحه. اغلب جمله يوميه لنفسنا احنا دايما نقولها ان انا مش نافع، انا فاشله. صوتك الداخلي وكلامك لنفسك لو سلبي صدقيني هيكسر ثقتك في نفسك وهيمنعك تحبي نفسك. ما انتي فاقده الثقه في نفسك، هتحبيها ليه؟ صحيح. امثله مثلا هنذكر اسم بنت اسمها مي بتقول لنفسها كل ما تغلط انا غبيه، انا عمري ما هتعلم، انا انسانه مش ذكيه، مش بتعلم بسرعه وباخد وقت طويل. احنا كلنا قدرات مختلفة، كل واحد يستحق الوقت المناسب علشان يتعلم مهارة جديدة. حتى لو كان في الشغل محتاج وقت، مش لازم تكوني سوبر ومش لازم تكوني بروفيشنال. ابدأيها واحدة واحدة وهتتطوري. طول ما انتي بتشتغلي على نفسك كل ما النهاردة ما بكرة تبقى احسن من امبارح، وهكذا. اشتغلي على نفسك وتقبلي قدراتك. مثال تاني، شاب مثلا اسمه محمد لما يتأخر على ميعاد بيلوم نفسه، يقول انا حتى المواعيد حتى الميعاد مش عارف اجي في ميعادي مظبوط. هو انا فاشل للدرجة دي؟ حتى في ابسط الاشياء انا فاشل. صدقوني الجمل دي بتتخزن في عقلك اللاواعي، وكل مرة هتلاقيها بتتكرر وبتحفز جواكي عدم الامان بنفسك. هقولكوا خطوات عملية تعملوها طبقوها ان شاء الله تساعدكم. اول تمرين، لمدة 3 أيام راقبي كلامك انتي عن نفسك. اوكي، كل مرة تقولي لنفسك جملة سلبية اكتبيها في ورقة، اكتبيها وحوليها فورا لجملة بديلة. مثال، الجملة السلبية لو انتي بتقولي انا غبية، الجملة البديلة اللي هتكتبيها تقولي انا محتاجة اتعلم اكتر. جميل، ممتاز. الجملة السلبية التانية لو بتقولي انا شكلي وحش، انا شكلي مش افضل حاجة، قولي انا مختلفة وانا ليا جمالي الخاص بيا. الجملة التالتة لو بتقولي انا دايما بغلط، هتقولي بدلها انا بجتهد وكل غلطة انا بغلطها بتعلمني. صدقوني لو انتوا اتبعتوا النظام ده وشفتوا كل حاجة انتوا بتعملوها او كل موقف للوجه الثاني بتاعه، انتي فعلا هتتعلمي، انتي فعلا هتسامحي نفسك وهتبقي انسانة متقبلة اخطائك. طول ما انتي بتتقبلي اخطائك طول ما تبقي انجح واحسن. طول ما انتي رافضة اخطائك طول ما انتي هتبقي مقاومة لنفسك ومش هتتعلمي حاجة. ده التمرين الاول. التمرين التاني، كل يوم قبل النوم اقفي قدام المراية وبصي لنفسك وقولي انا استحق الحب، انا بقبل نفسي زي ما هي، وانا بتغير للافضل، انا بتغير للافضل وهتغير للافضل. واوعدك يا نفسي ان بكرة هبقى احسن من النهاردة، وان بعد بكرة هبقى احسن من النهاردة ومبارح، وان هكون فخورة بنفسي في يوم من الايام، وهخلي كل الناس اللي حواليا فخورين بيا واهلي فخورين بيا. طول ما انتي بتوعدي نفسك انك هتكوني انجح واحدة
علشان حبك لنفسك وعلشان انتي تستحقي الافضل، صدقيني عقلك اللاواعي هيصدق ده وهيدفعك للامام، هيديك قوة رهيبة انك تجربي حاجات ما جربتهاش قبل كده، انك تدخلي في مهارات، تتعلمي مهارات، تدخلي في ورش عمل، تجربي حاجات جديدة. هيقولك، هتلاقي عقلك اللاواعي بيقولك جربي جربي هتقدري، مش هتلاقيه بيقاومك، لانه هيبقى حاسس من جواك ان انتي خلاص، انتي اقنعتي عقلك اللاواعي انك انتي خلاص هتبقي ناجحة ومستقبلك هيبقى افضل، فخلاص هو هيساعدك على ده. طيب، من الاسباب التالتة، السبب الثالث اللي بيخليكي فعلا تفقدي حبك لذاتك هي وجود الناس السامة يا بنات في حياتك. الاشخاص اللي بتضحك معاكي بس في نفس الوقت بتكون فعلا بتكسرك. يعني هقول لكم امثله على الناس السامه اللي موجوده في حياتك، هنشرح كل حاجه. يعني مش كل حد بيضحك في وشك يبقى بيحبك، في ناس بتأذيكي باسلوب ناعم شويه، بيقللوا منك وبيسخروا منك، بيحبطوكي، وانتي بتسمي ده صحوبيه، ده زميله، ده عيله. ممكن على فكره الاشخاص السامه ممكن تكون العيله نفسها، تخيلي. امثله مثلا ايمان، اوكي، كل ما تفرح بحاجه حصلت لها صاحبتها تقول لها كويس، برافو عليكي، بس دي حاجه عاديه يعني، حاجه مش كبيره يعني، غيرك عمل اكتر من كده بكتير. تحس ان هي بتقلل من الحاجات اللي انت بتعمليها بدل ما تفرح لك قوي وتشجعك. صدقوني احنا بنحس بطاقه كل شخص حوالينا اذا كان فعلا فرحان من قلبه او لا. مثال تاني، كريم مثلا، شاب دايما بيشارك حلمه قدام الناس، انا نفسي اعمل كذا، انا نفسي افتح شركة، انا الخطة بتاعتي الفلانية كذا، بس هما بيضحكوا عليه وبيقولوا بطل بقى، ايه الاحلام دي، الحاجات دي مش ليك اصلا، معقولة انت هتعمل الحاجات دي، احلم على قدك شوية. خلاص، دي امثلة، وهقولكوا كمان امثلة اكتر على ناس سامة في حياتك. لما انتي بيكون حواليكي ناس كتيرة بتنتقدك هتلاقيهم دايما بيقللوا منك من اي حاجة تعمليها، خصوصا اصحابك، تعليقاتهم هتلاقيها على طول سلبية، هتلاقيهم بيضحكوا على حلمك وشكلك او شغلك او اي حاجة انت بتناقشي فيها. خلاص، لو انت جيتي تقولي لهم على حاجة هتلاقيهم بيقولك هو انت فاكرة انك هتوصلي لحاجة باللي بتعمليه ده؟ ايه يعني بتتعلمي مهارة جديدة؟ ايه يعني غيرتي شغلك هتوصلي لحاجة؟ لو جبتي لبس جديد، ايه اللبس ده، هو ده ينفع تخرجي بيه اصلا؟ مش هينفع تخرجي باللبس ده معانا. لو انتي بدأتي حاجة جديدة وبتفكري في شغل اونلاين مثلا على النت او كده، هقولك ما تسيبك بقى من شغل الاونلاين ده واشتغلي شغل وروحي شركة، مع ان ممكن يكون شغل اونلاين ليكي من البيت احسن من شغل شركات، وكلنا شفنا ده في اكتر من شخص فعلا اشتغلوا اونلاين من البيت وحققوا مكاسب احسن من اشتغلي موظف في شركة. الناس المتلاعبة هي ناس سامة برضو، يعني بيخلوك تحسي بالذنب لو انتي رفضتي حاجة، بيستخدموا الكلام بطريقة تخليهم دايما هم الصح، بيطلبوا منك كتير ولما تحتاجيهم يختفوا. أمثلة، يعني مثلا أنا وقفت جنبك، انتي وقفتي جنب حد، بس لما انتي تحتاجيه هو مش هيساعدك، هتلاقيه اختفى. هتلاقيه دايما يتكلم لك انتي متعرفيش انا ضحيت قد ايه علشانك، ممكن يكون هو ما عملش حاجة اصلا، هو عمل الطبيعي، مفيش اي تضحية في الموضوع. وهتلاقيه دايما على طول بيقولك انا عارف مصلحتك اكتر منك. الناس السامة هتلاقيهم برضو ناس دراميين بزيادة. هتلاقيهم بيعملوا ايه؟ هتلاقي كل حاجة عندهم كارثة، هتلاقيهم بيحبوا يضخموا الامور ويخلوك تتوتري. لو عملتي غلطة صغيرة، ايه ده، انتي عملتي كده ازاي، المفروض ما تعمليش كده، انتي لسه في شغل جديد، انتي مش بيحاولوا يهدوكي، بيعيشوا في دور الضحية على طول. امثلة مثلا، هتلاقي لو انتي مصاحبة صاحبتك هتلاقي تقولك انا محدش بيحبني، هتلاقي الكل دايما بيبعد عني. لو انتي مثلا ما كلمتيهاش النهارده تقولك لو ما كلمتيش النهارده اعتبري صداقتنا دي انتهت، خلاص اعتبريني مت. هتلاقي دايما تقولك، هتلاقي درامية بزيادة حقيقي، هتقولك انا حياتي. هتلاقي برضو شخص سام تاني
يا جماعة الناس اللي بتشتكي اوكي، من حقنا نسمعكم لو احنا اصحابكم، لو احنا من اهلكم، بس لو سمحتوا افهموا حاجة. لو انتي بتسمعي شخص بيشتكي على طول، صدقيني هينقل طاقته السلبية ليكي. حاولي تقفلي الموضوع بطريقة ان شاء الله الامور هتبقى تمام، لان مع تكرار الشكوى انتي هتبدأي تشيلي الهم مع الشخص ده، هيديكي طاقة سلبية. انتبهي. خلاص. طيب، الناس اللي دايما غضبانين او سلبيين هم ناس سامين. هتلاقي دايما صوتهم عالي، بيزعقوا كتير، بينشروا طاقة سلبية حواليهم، سواء بيشتكي، بيغضب، الاشياء دي. ولما تيجي يتكلم معاك يقولك انت عمرك ما بتفهميني، هو في النهارده، هو ليه كل حاجه بايظه، هو ليه كل حاجه مش متظبطه، انا سقت من الناس ومن الحياه ومن الشغل، انا ايه التعب اللي انا فيه ده، ايه الحياه اللي انا فيها دي. حتى لو هو الحمد لله اموره تمام وكل حاجه عنده تمام، لو انضغط شويه طبيعي، هو برضو مازال احسن من غيره كتير، مش شايف ايجابيات في حياته. الناس امثله تانية على الناس السامه في حياتك، هتلاقيهم الناس اللي بيحبطوكي. بيعملوا ايه؟ اول ما تبداي اي حلم او اي هدف او اي حاجه جديده، هتلاقيهم بيقللوا منها، ودايما يقولك لا ما تحاوليش، انتي مش هتقدري. بيضحكوا عليكي وبيسخروا من طموحاتك. علشان كده نصيحه يا بنات او يا شباب، ممنوع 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 تحكي طموحاتك لاي حد، خلي طموحاتك لنفسك. عندنا مثال في مصر يقول داري على شمعتك تقيد، لحد ما توصلي لحاجه وبعد كده خلاص انتي وصلتي، مبروك. ما تقوليش لحد انتي ناوي على ايه. خليهم يضحكوا ويسخروا من طموحاتك وخلاص. انتي امثله هيقولك انتي متاخره، خلاص انتي بداتي متاخر، انتي عايزه تبداي شغل اونلاين، خلاص اللي كان بدا من زمان، خلاص الوقت عدى. انتي بتفكري في ايه؟ ده مش بياكل عيش اصلا الشغل ده. اللي زيك عمرهم ما بينجحوا، هتلاقيهم بيقولولك كلام فعلا يحبطك. الناس السامه هي الناس اللي بتحب السيطره، هتلاقيهم بيتحكموا في قراراتك وبيفرضوا رأيهم عليكي وكأنهم يعرفوا الصح دايما، وبيغضبوا لو انت ما عملتيش اللي هم عايزينه. أمثلة، هيقولك ما تلبسيش كده لو هو خطيبك أو جوزك، ما تخرجيش مع الناس دي تاني، ما تشتغليش شغلانة دي تاني. هتلاقيهم فضوليين زيادة عن اللزوم وبيتدخلوا في حياتك كتير. هتلاقيهم برضو ناس مديين وغيورين جدا من حياتك. انتبهوا للحاجات دي. خلاص. تمام. دلوقتي انت كده عرفتي أسباب الحاجات اللي بتخليكي فعلا تفقدي حبك لذاتك، الناس السامة، وشرحناها بالتفصيل. السبب الرابع الطفولة، نقد الطفولة، كلام اتقال زمان ولسه بيوجع فيك دلوقتي. الطفولة المجروحة اللي بنقول عليها، كلام سمعناه واحنا أطفال صغيرين من أهلنا أو مدرسنا وحتى إخواتنا، اتخزن جوانا وبقى هو أساس الصورة اللي شايفين بيها نفسنا النهاردة. مثال، انت مش زي اخوك، انت مش زي اختك ليه، شكلك ده، شكلك مش حلو، شكلك ما يعجبش حد، البنت كويسة ما تضحكش كتير، انت ليه بتضحكي كتير. هتلاقوهم على طول محسسينك ان انت مش كفاية، ان انت مش حلوة، ان انت مش صح. لما تيجي تفكري في حاجة او تيجي تجادلي او عايزة تفهمي حاجة، يقولك اسكتي انت صغيرة، مش دلوقتي، ما تفهميش دلوقتي. كل حاجة تسألي عليها هتلاقوهم يحبطوكي. كل جملة من دي حقيقي غرست جوانا شعور انك مش كفاية. خطوات عملية هقولكوا تساعدكم. اكتبوا جملة واحدة اتقالت ليكي زمان زمان ولسه بتوجعك لحد الآن، وبعدين اكتبي تحتها ده كان رأي شخص مش الحقيقة، ده كان رأي شخص فلان اللي قالها بس مش الحقيقة، أنا مش كده، أنا شخصيتي مش كده. واكتبي الجملة اللي بتختاري تصدقيها بدلها بصوتك انتي. مثلا الجملة المؤذية اللي كانت بتتقالك وانتي طفلة، انت فاشل مثلا، او انت فاشلة زي ماما، زي والدتك، زي والدك. الجملة البديلة قولي لا، اكتبي تحتها انا شخص مستقل، انا شخصية ليا طريقي وليا نجاحي وليا قيمتي وليا مستقبلي، وهثبت ده لنفسي فعلا ولكل الناس اللي حواليا. خلاص. خامس سبب هو دور الضحية، اللي هو خلاص انتي متقبلة الناس اللي حواليكي ومتقبلة الظروف ومش بتحاولي تغيري من نفسك وتقولي انا كده وخلاص. اوقات
بندعي حب النفس أو حب الذات، لكن الحقيقة إننا بنبرر ضعفنا وبنرفض نتحرك، يعني بنختار السهل من الآخر. كل ما تقولي أنا كده ومش هقدر أتغير، انتي في الحقيقة انتي بتهربي، مش بتتقبلي انك كده ومحتاجة تتغيري. انتي لازم تتغيري. أمثلة مثلا فاطمة مثلا تقول أنا بغضب بسرعة وماليش ذنب، أنا ماليش ذنب، أنا شخصيتي كده، أنا عصبية، لازم الناس تستحملني. لا، خطأ. لازم انتي اللي تتحكمي في شعورك، ولازم تشتغلي على نقطة الغضب فيكي. صحيح؟ طيب، لو فلان استحملك النهاردة مش هيستحملك بكرة، يبقى لازم تشتغلي على النقطة دي. هشام مثلا يقول أنا عمري ما كنت شاطر، وأي محاولة مش هتفرق، فأنا كده كده أصلا مش هنجح، أنا عمري ما كنت شاطر، أنا مش ذكي ومش هنجح. ده خطأ. خطوات عملية هقولكوا عليها. تمرين: اكتبي عادة سلبية فيكي، سواء انتي فاقدة الثقة في نفسك أو ما بتحبيش تتغيري أو مقاومة للتغيير. اكتبي تحتها أنا مش عاجبني ده، مش عاجبني الصفة دي، وأنا هشتغل عليها وهغيرها بخطوة صغيرة كل يوم. مثلا أنا بتردد مثلا في كل قرار، اكتبي أنا هبدأ من بكرة أخد قرارات بسيطة لوحدي، حتى لو غلط بس أنا هتعلم. خلاص؟ تمام. ثالثا، خطوات استرجاع حب الذات. باختصار، أولا امنعي المقارنات السامة وركزي على رحلتك. 2، نظفي دايرة علاقاتك وقربي من الناس الداعمة في حياتك. 3، راقبي صوتك وكلامك لنفسك، كلامك الداخلي، صوتك الداخلي، وكلمي نفسك برحمة وحب. 4، واجهي الماضي بكل ذكرياته الأليمة اللي موجودة في حياتك، وحاولي ان انتي توعدي نفسك انك تكوني افضل، وانك توعدي نفسك بحياة جديدة جميلة افضل لانك تستحقي. 5، تحركي كل يوم خطوة ولو صغيرة، بس الخطوة دي هتفيدك في حبك لذاتك. عايزة اقول لكم حاجة، حب النفس حقيقي دي رحلة طويلة، مش بيتبني في يوم وليلة. مش هتسمعي فيديو او 2 وتقولي خلاص انا هحب نفسي. لازم تطبقي كل حاجة. حب النفس مش بيتبني في يوم، لكن ممكن في موقف يتكسر في لحظة، ممكن يتكسر في موقف بكلمة. كل حاجة اتقالت ليكي ووجعتك مش لازم انتي تكملي تعيشي بيها، مش لازم تفضلي شايلة جملة أبوكي أو مامتك أو مدرسك أو صاحبك أو زميلتك، الجملة اللي كانت جرحاكي وكانت بتجرح فيكي، مش لازم تكوني شايلاها. خلاص، انتي مش صغيرة تاني، انتي كبرتي دلوقتي، انتي تقدري تختاري تعيشي الحياة اللي انتي تستحقيها، تقدري تحمي نفسك، تقدري تحبيها، تقدري تقفي في ظهر نفسك، تكوني سند نفسك. وكل مرة تعملي خطوة في الاتجاه الصح لحبك لذاتك، حتى لو خطوة صغيرة، انتي في اللحظة دي بتقولي لنفسك انا موجودة وانا استحق الافضل. وعندي لكم يا بنات 3 أسئلة عايزاكم تجاوبوني عليها كالعادة في آخر كل بودكاست. أول سؤال، ايه أكتر حاجة بتحسي إنها بتقتل حبك لنفسك أو بتقلل حبك لنفسك؟ تاني سؤال، ايه أكتر جملة سمعتيها ولسه بتوجعك لحد دلوقتي، جملة انتي سمعتيها زمان ولسه بتوجعك لحد دلوقتي؟ تالت سؤال، ايه أول خطوة هتعمليها النهاردة علشان تحمي وتزودي حبك لنفسك؟ عايزاكم تجاوبوني على الأسئلة دي في التعليقات تحت، ويا رب يكون البودكاست يعجبكم. ولو أعجبكم تعملوا أعجبني لايك، وتعملوا مشاركة مع كل حبايبكم. ولو أول مرة تسمعوني ما تنسوش الاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. واكتبولي حابين نتكلم عن ايه في المواضيع اللي جاية في سلسلة حب الذات، الحاجات الخاصة اللي حابين نتكلم بيها في سلسلة حب الذات. بما اننا مكملين في سلسلة حب الذات، فاكتبولي مواضيع ليها علاقة بسلسلة حب الذات. ايه رأيكم؟ اشوفكم على خير يا رب. وافتكروا دايما الرسالة بودكاست وعي بيقول لكم انتي
تستحقي الأفضل. أشوفكم على خير يا رب دايما، ودمتم سعداء.